أكبر عمليات تهريب المخدرات بالعالم العربي. هيدا من أصحاب السوابق في مجال المخدرات. 5 مليون حبة كبتاغون بقيمة 100 مليون دولار أمريكي. 5 مليون حبة بتغذي كل منطقة الخليج. تم ضبطه بالجرم المشهود. تنين بعد الأخبار على MTV.